بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تلاميذ الصغار، تلاميذ الابتدائي، أهلا وسهلا بكم في قناتي، قناة التعليم الابتدائي مع أم نور. إليكم اليوم وضعية إدماجية عن الطبيعة. الطبيعة هي هبة من عند الله أكرمنا بها. هي سحر في الكون، حيث سخرها الله للعيش. هي نعمة كبيرة خلقها الله وزينها ليستغلها الإنسان. فمن أشجارها نستمد الأكسجين الذي نتنفس بفضله، وهو ضروري للحياة. ومن ثمارها نأكل أشهى الفواكه، كما لا أنسى بحارها وجبالها العالية. سبحان من خلق وصور، جمال بديع يبهر الأنظار. يجب علينا المحافظة على هذا الكنز الثمين الذي رزقنا الله إياه.